مساء الخير. النهاردة هنتكلم شوية عن حاجة اسمها الداتا ديفينيشن كويريز. الداتا ديفينيشن عامة هي الكويريز اللي ليها علاقة بإن احنا نعمل كرييت أو دروب لتيبلز أو لحاجات تانية، وطبعا التعديلات اللي فيهم. فاحنا النهاردة هنتكلم عن الداتا ديفينيشن لانجويج. هنقول إن احنا أول حاجة هنتكلم عنها الكرييت دي بنستخدمها عشان نكريت حاجات كتير. فمثلا أول حاجة هنتكلم عنها، انتوا شايفين دايما هنا في السيكوال سيرفر بتاعنا بيبقى عندنا الداتابيزز اللي احنا ممكن نستخدمها. فواحد سيرفر واحد ممكن فيه يكون فيه أكتر من داتابيز. طبعا في سيستم داتابيز دي بتنزل على طول مع السيرفر. في حاجات احنا بنكريتها زيادة زي إن أنا مكريتها مثلا دي. فلو عايزين نكريت داتابيز بنكريت داتابيز. على فكرة في السيكوال سيرفر مش فارقة تبقى كابيتال أو سمول. بنقول مثلا هنسميها التست داتابيز. فلو عملنا هنا كده ريفرش هو ساعات مش بيعرف يجيب ال changes، فلازم نلوجن تاني على السيرفر. عندي هي الكريات دي كانت أول حاجة. طيب طبعا في برضو الفرصة إن احنا ندروب الداتابيز دي، يعني لو احنا خلاص مش عاوزينها فاحنا بندروب الداتابيز دي عشان نتخلص منها تاني. طبعا مش كاتب الكويري صح، يعني تبقى دروب داتا بيز، وزي ما قلت مش فارقة الدروب داتابيز دي، مش فارقة تبقى سمول أو لارج. يعني برضه عشان تبان هنضطر نلوج اوت، بعد كده هنكونكت تاني عشان يبان بإن الداتابيز مبقتش موجودة. كانت أول حاجة. تاني حاجة في الكرييت طبعا إن إحنا كرييت التيبل. عاوزين نعمل تيبل جديد. اوكي، طبعا عشان نكريت تيبل أنا هعمل تيبل بسيط وفي داتا تايبس بسيطة، وهحط لكم لينكات بأنواع الداتا تايبس اللي ممكن تتعمل أو اللي ممكن تستخدمها. يعني مثلا عايزين نعمل كرييت التيبل اسمه students، وهنقول بإن كل اللي فيه عندنا في كولوم اسمه first name. وطبعا قلت عشان في السيكوال سيرفر مفيش حاجة اسمها كابيتال وسمول، بمعنى إن first name دي هي first name دي. فيفضل إن إحنا نكتب الاسم كده مثلا، نقول بإن ده هيبقى نوعه حاجة اسمها varchar. varchar ده هو الداتا تايب بتاعنا، عليه داتا تايب زي في لغات تانية اسمه السترينج مثلا. فطبعا الماكس ده معناه بإن ده الماكسيمم نمبر اوف كاركترز اللي مسموح بيه. يعني مثلا احنا ممكن نقول لأ إن الفيرست نيم ده آخره مثلا 15 حرف، وممكن نقول إن هو آخره مثلا 20 حرف. بس لو قلنا إن هو الماكس فهو هيسمح بأقصى نمبر من الحروف مسموح فيه للداتا تايب ده. كان first name last name
برضه varchar. بالمناسبة لو الاسم ده عربي أو لغة تانية غير الإنجليزي فلازم نعمله إن varchar، ده عشان يسمح بالحروف الغريبة. وعندي مثلا age ده integer، وأدرس برضه ده varchar. فده احنا كده بنعمل create للتيبل. تمام، بس احنا خلي بالك هنا احنا كريتناه في الماستر، فهنلاقيه في الداتابيز اللي اسمها ماستر، هنلاقي التيبل ده. بس طبعا احنا لازم برضو نعمل ريفرش، بس هو الحمد لله موجود اهو. ادي اللي احنا عملناه. بنفس الطريقة بنعمل دروب تيبل لو خلاص عايزين نخلص منه، ونعمل هنا ستودنت. وزي ما بقول لكم هي مش فارقة تبقى كابيتال أو سمول عشان ال SQL ده كيس نون سنسيتيف. فكده خلاص التيبل وقع. لو عملنا ريفرش مش هنلاقيه هنا خلاص. ده حاجة تانية كنت عاملها، إن ده كان اسمه student، أما ده أنا كنت عامل حاجة دي اسمها students، ده واحد تاني خالص. وبرضه لو عايزين إن إحنا نتخلص من كل التيبلز دي نقول students، عاوز أخلص منه، وعاوز أخلص من التيبل اللي اسمه test2. بعمل كده وبرفرش، فخلاص هما مش موجودين. ده كان حاجة تانية. طيب هرجع أقول بإن أنا لأ، أنا هكاري التاني التيبل ده وعاوز أزود عليه كولوم. فمثلا أقول alter table student، وأقول إن أنا عاوز أزود كولوم. الكولوم ده مثلا هيبقى اسمه فون، وبرضه عاوز أخليه varchar ناقص. كده احنا زودنا الكولوم اللي اسمه فون. طيب لو أنا عاوز أحول الفون ده لإن varchar، يعني أغير الداتا تايب بتاعته، أقول alter table student و هقول إن إحنا alter الفون ده وأخليه إن varchar. في حاجة غلط. أوكي، لأن لازم أقول alter column برضه. دي حاجة. طيب فكده لو بصينا عملنا هنا ريفرش، دخلنا بصينا في التيبل، ادي التيبل الكولومز بتاعته اهي، والفون ان varchar. طيب لو عاوز اشيله تاني، هقول alter table اللي اسمه student، وجوه التيبل ده انا هدروب كولوم اللي اسمه فون. خلاص عاوز اخلص من الكولوم ده، باكسكيوت. ولو عملت هنا ريفرش
الكولوم اتشال بيه. طب بعد كده في السيكوال سيرفر حاجة اسمها constraints، دي إن شاء الله هنتكلم عنها في الفيديو اللي جاي.